بسم الله الرحمن الرحيم. في الجزء ده ان شاء الله هنبدأ نتكلم على تاني ستيب من خطوات كرييت السكريبت، وهي فكرة الفلتر باي بول ماسك. في الفيديو اللي فات كنا اتكلمنا على فكرة ازاي تسلكت الاليمنت. ده يعتبر الفيديو التاني من فكرة ستيب باي ستيب عشان تقدر تعمل كرييت للسكريبت. كل ده هتلاقيني بستفيد فيه بعد كده، وهتلاقيه على البلاي ليست الخاصة بالتشانل. يلا بينا نتوكل على الله ونبدأ في تاني ستيب في كرييت السكريبت. في الجزء ده ان شاء الله هتكلم على موضوع مهم، الا وهو موضوع الفلتر باي بول ماسك. فكرة الفلتر على الداتا جوه الداينامو هنبدأ نتعامل معاها ازاي. اول حاجة لما يجي في دماغك ان انت عايز تعمل فلتر عشان تجيب داتا معينة، دايما تفكر لازم تجيب النود الخاصة بالفلتر وتبدأ تشوف الانبوت والاوتبوت بتاعتها هي اللي هتشغلك. تعال نكتب كده فلتر FILTER فلتر باي بول ماسك. طيب مجرد ما جبت قائمة الفلتر باي بول ماسك، تعال نشوف واحدة واحدة دي هي عبارة عن ايه. اول حاجة الفلتر باي بول ماسك دي بيديني مخرجين، الاوتبوت بتاعها في حاجة اسمها ان وحاجة اسمها اوت. ايه الان وايه الاوت؟ الان دي بيقول لي لو الشرط اتحقق، اللي هو بيقول لك ايه ايتم ماسك اندكس ان ترو، لو الشرط اتحقق فعلا هيبدا يديني الحاجه في الانبوت. في جزء الاوتبوت هو عباره عن ايه؟ ان الشرط ما اتحققش، الشرط فولس بالنسبه لي، فبالتالي بيطلع في الاوتبوت. طيب ايه هو الموضوع هنا؟ بيقول لك الليست فلتر، يعني ايه؟ يعني عايز داتا يبدا يفلتر عليها في قائمه الليست. طيب والماسك ده عباره عن ايه؟ بيقول لك الماسك ده عباره عن ليست اوف بولين، يعني ايه؟ يا حاجه فيها يا يس يا نو، يعني محتاج احط قيمه تقول لي الشرط موجود او مش موجود، او حاجه اعاير بيها بدلالتها. طيب تعال نشوف الموضوع ده هيتم ازاي. لو انا جيت للسيشن الاولانيه خالص وجيت اتكلمت هنا على فكره السلكشن، ولكن قلت هنا سيلكت، انا كده هسلكت على يعني بعض العناصر، وليكن انا هاخد للجزء اللي تحت ده كده، وهاجي اقول للجزء ده كده سيلكت بالشكل ده كده. طيب وبعدين هبدا اروح لده، جاب لي كده الاليمنت اللي عندي. طيب وبعدين اقول له هنا رن، خلاص كده عمل لي ايه؟ كده جاب لي الاليمنت دي، جاب لي الكاتيجوري بتاعتها، ومن الكاتيجوري جاب لي الاليمنت اي دي بتاعها، تمام، اللي هو انستنس بتاعي. طيب فايده الفلتر باي بول ماسك هنا هعمل ايه؟ واحده واحده. انا دلوقتي وليكن عايز افلتر على الداتا اللي خاصه بالكاتيجوري، وليكن انا هبص هنا اهو، تعالى كده هتلاقي ستراكشر فاونديشن، تحت ستراكشر فاونديشن، كل ده ستراكشر فاونديشن. طيب انا عايز من الداتا دي اطلع الستراكشر فريمنج، وليكن هجيب الستراكشر فريمنج ازاي؟ بص، اول حاجه عشان اجيب الستراكشر فريمنج لوحدها، اذا انا محتاج احول اللغه بتاعه الاي بي ايز اللي هي موجوده هنا، اللي هي لغه الاليمنت دي، لتكست عشان يقدر يجيب لي الاستراكشر فريمنج بتاعها. طيب هحول ده ازاي؟ ان انا عن طريق احول الحاجه دي لتكست، احولها لتكست، فبالتالي هشتغل على نود كامله اسمها دوت نيم. يعني ايه؟ يعني بتحول كل داتا اللي عندك بتحولها لاسم، بدل ما هي واخده سلوك الكاتيجوري او واخده سلوك الاليمنت، بتحولها لسلوك تكست. طيب هنا اختار ايه؟ مجرد ما اكتب دوت نيم ادور انا محتاج ايه، وليكن اخترت دي، اذا دي دورها محتاجه element عشان تحوله لسترينج. طيب تعال نشوف واحده تانية، دي دورها محتاجه كاتيجوري عشان تحوله لسترينج. طيب انا دلوقتي قلت لك عايز اشتغل على الكاتيجوري دي، اجيب structure فريمنج، فبالتالي ادخل ده هنا، وبعدين هيحصل ايه؟ تعال شوف كده، لو عملت ده وقلت هنا رن، ابتدى يحول لي الداتا دي كلها، هي الداتا دي، ولكن هنا حولها لي لسترينج. طيب وبعدين هعمل ايه؟ انا دلوقتي عايز زي ما قلت لك عايز اجيب الاستراكشر فريمنج، اذا عايزه يدور على حاجه بتساوي قيمه الاستراكشر فريمنج، يعني انا بتكلم في الاوبريتور. طيب هقول له هنا يساوي بالشكل ده كده، واطلع فوق كده واختار الاوبريتور ده. طيب هنا هتلاقي حاجه خاصه بعلامه التقريب، فانا مش هشتغل عليها، هشتغل على الاوبريتور ده. هعمل هنا سيلكت واخد، انا محتاج القيمه هي اللي هتروح للماسك بالشكل ده. طيب وبعدين ايه القيمه اللي عايزه يخش يدور عليها؟ اقول له القيمه بتاعه الاكس. عايز يدور على ايه؟ عايزه يدور على حاجه خاصه بكلمه structure frame، اذا انا بتكلم في تكست هكتبه، يبقى اعمل دبل كليك واعمل هنا دبل كوتيشن واكتب جواه كلمه ايه؟ كلمه structure frame، ده اتجاه، او اجي من هنا اعمل بس اكس واكتب كده string string واعمل هنا، يعني قدامي اكتب كلمه structure framing هنا، يا اكتب كلمه structure framing هنا. طيب تعال نشوف لو انا كتبت كلمه structure framing. طيب مجرد ما كتبت كلمه structure framing كده، هبدا اقول له هنا ايه؟ هبدا اقول له عايز القيمه دي هنا. اذا هيعمل ايه دلوقتي؟ الدور اللي انا عملته دلوقتي قلت له ايه؟ قلت له
خد الداتا اللي موجوده هنا حولها لي لايه، حولها لي لسترنج. ليه حولتها لسترنج؟ لان قيمه الفلتر بايبل ماسك بتشتغل باتجاهين، ايه هما؟ بتشتغل باتجاه ان انا اشتغل على فاليو، يعني اشتغل على نمبر، يا اما اشتغل على تكست. طيب لو انا اشتغلت بالسلوك ان انا سكيب الخطوه دي ما عملتهاش ووصلت دايركت من ده لده، في الحاله دي مش هيقدر يقرا الداتا. ليه؟ لان الداتا اللي هنا بلغه الايه، بلغه الاي بي اي، فانا بالتالي مش هيقدر يقرا الداتا دي. لازم احول الداتا اللي انا عايز اسيرش عليها دي لتكست الاول، وبعدين ابدا اوديها هناك. طيب هعمل ايه؟ هبدا اقول له والله خد لي ده يروح هنا، ومن ده هو اللي هيروح للجزء ده. يبقى انا قلت له الداتا اللي هنا احولها لي لتكست وادخلها في الاكس. عايزك تدور على الداتا دي القيمه اللي بتساوي كلمه ستراكشر فريم، وبعدين لو لقيت احطها لي في الماست. فين الداله الاساسيه اللي هيبدا يبحث عنها؟ اهي. ابدا اقول له دي الداله الاساسيه اللي هي فين، الخاصه بالاليمنت، وابدا اقول له من هنا كلمه ران. طيب ابتدى يعمل ايه هنا؟ ابتدى يديني داتا في الانبوت وداتا في الاوتبوت. طيب الانبوت دي بالنسبه لي هو الشرط اتحقق، اما الاوتبوت هو معناه ان الشرط ما اتحققش. تعال بص كده، اعطاني دلتين بس، داله في الانبوت وداله في الاوتبوت. عايز اتاكد بطريقه ثانيه قدامك ممكن تعمل ايه؟ عندك اتجاهين، يا اما اجي هنا واكتب كلمه واتش WATCH. واتش دي بتظهر لك الداتا، فبالتالي هاخد ده واقول له هنا انا عايز الانبوت بالنسبه لي ده اتجاه، او تيجي هنا وتعمل دبل كليك وتعمل هنا قيمه اكس بس كده، وتقول له عايز ده هو هنا. طيب اللي هيحصل دلوقتي هيديني نفس الداتا. تعالى نعمل هنا رن، وتعالى نشوف الداتا هنا، والداتا هنا عباره عن ايه. تعالى كده اهي، هتلاقي نفس الداتا هنا 144 اندكس او 144 انستنس، وهنا 144 انستنس. دي الداتا بالكامل، ونفس الاي دي اللي هنا اهو، نفس الاي دي اللي هنا، فالاثنين واحد. اذا انا كده عرفت اشوف الداتا اللي موجوده في الانبوت. طيب عايز اشوف الداتا اللي موجوده في الاوتبوت، نفس الفكره، سيلكت على دول كنترول سي كنترول في، ونفس الفكره هاجي لدول كده وهقول له بدل ما ده في الانبوت هخليه في الاوتبوت، واقول له هنا رن، هيجيب لي نفس الداتا اللي هناك. خلاص يبقى دي بس عشان تجيب التشيك بتاعك. طيب بلاش، انا محتاج اشوف التشيك ده بطريقه ثانيه. اشوفه التشيك ده بطريقه ثانيه ازاي؟ هقول له هنا وليكن هنا دوت element type. عملت له دوت element type، هاخد ده معناه ايه؟ هيجيب لي التايب بتاع الداتا اللي موجوده في الان دي. طيب تعال نشوف، ابتدى يقول لي ايه؟ ابتدى يقول لي كل الداتا اللي عندي هي عباره عن structure framing اهي. كل الداتا عندي عباره عن ايه؟ structure framing، فجاب لي الداتا الخاصه بالstructure framing. يبقى اذا دي الانستنس، وده التايب بتاعها، جابها لي كلها بالكامل، فاميلي تايب بتاعتها. ده اتجاه برضو تقدر تشيك بيه، معاك 3 اتجاهات تقدر تشيك بيهم على الداتا الموجوده عندك. طيب تعال نعمل دول ديليت. دي اول فكره لطريقه الفلتر، وبعد كده باخد الانبوت ده واشتغل بيه بعد كده عادي خالص. خلاص اهو، هندل بس الشكل اهو، وده الجزء الاولاني اللي خدته، وده الجزء الثاني اللي خدته، واشتغلت على ده واشتغلت على ده. ويا اما زي ما قلت لك تعمله كود بلوك او تعمله تكست بالشكل ده. خلاص دي اول طريقه خدناها. طيب ينفع على نفس الفكره اجيب فلتر بطريقه ثانيه؟ ينفع اجيب فلتر بطريقه ثانيه. ايه الطريقه الثانيه دي؟ تعالى هنا وتعالى نروح لده وافهمك ايه هنا اللي حصل. هقول له هنا انفريز، وتعالى نعمل ده انجروب، وتعالى نشيل كل ده بالشكل ده كده ديليت. واقول لك دلوقتي انا هعمل ايه؟ هعمل هنا سيلكت على داتا معينه. يعني ايه؟ هاخد وليكن الجزء ده بس اهو، دول كده. طيب السيلكت اللي انا عملته ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن structure framing، structure foundation، floor، وكولمز. طيب بعد ما عملت دول كده، تعالى هنا ارجع تاني. خلاص انا خدت شويه الداتا اللي هنا اهو، وبعدين هعمل ايه؟ هقول له انا محتاج من الداتا دي تجيب لي الكاتيجوري بتاعتي. يعني ايه؟ هقول له هنا وليكن get category، فاقول له get category، واقول له هنا الجزء ده كده. فبالتالي هنا محتاج الاليمنت. خلاص انا كده جبت الاليمنت، اذا هياخد الداتا دي حولها لي لكاتيجوري بالشكل ده كده. خد كل الاليمنت جاب لي الكاتيجوري بتاعتها بالشكل ده كده. طيب وبعدين نفس الفكره، خد بالك برضه انا عايز اقول لك على حاجه. شايف دي ممكن اقدر استخدمها بالنسبه لي في الجزء ده. يعني لو خدت هنا كنترول سي كنترول في وخدت الجزء ده، برضه عايز اقول لك على حاجه، وخدت الجزء ده فوق هنا، دي من ضمن التشيك يقول لي ان انا فعلا جبت الكاتيجوري بتاعت
فريمنج ولا لا. بص اهي دي اللي اتكلمنا عليها، كل الداتا الخاصه بالفريمنج عرفت اجيبها. برضو تقدر تجيبها عن طريق جيت كاتيجوري. طيب ده اتجاه، خلينا برضو نشوف كده واقول لك دي اد تو جروب اهو الجزء ده كده عشان تبقى شايف الموضوع للاخر. طيب هنا انا جبت الكاتيجوري دي، وبعدين انا عايز جوه الكاتيجوري دي احول الكاتيجوري دي لاسم. ليه؟ عشان يبدا يفلتر عليها زي ما قلت لك، عايزه يحول لاسم بقول له هنا دوت نيم. طيب بعد ما دوت نيم شوف انت عايز ايه، عايز حاجه خاصه بالكاتيجوري صح؟ انزل كده هتلاقي نيم هنا كاتيجوري باكج كاتيجوري، تحت جوه باكج اسمها ريفت، يبقى باكج اسمها ريفت جواها الكاتيجوري هلاقي النيم. اختار ده وهيحول الكاتيجوري ده لاسم. طيب وبعدين انا عايز وليكن جوه دول افلتر على ايه؟ تعالى كده واحده واحده هقول لك انا قصدي ايه. انا عايز وليكن اجيب الحاجات الخاصه ب الستراكشر كولمز وليكن. طيب هعمل ايه؟ تعالى كده لو عملت ران حولت الاليمنت اللي عندي او حولت الكاتيجوري عندي اللي هي بصيغه الاي بي اي حولتها لتكست. انا مش عايز كده، انا عايز احول بعد كده اجيب الكاتيجوري اللي هشتغل عليه. اذا يبقى انا هعمل ايه؟ هجيب الحاجه المناظره للاسم ده، عايز اجيب الكاتيجوري بتاعتي اللي هيقدر يسرش جواه. يبقى اجيبها ازاي؟ هخش هنا هبدا هكتب هنا كاتيجوري. مجرد ما كتبت كاتيجوري هنزل كده هلاقي الكاتيجوريز الخاصه بالريفت، هختار دي واختار من هنا الكاتيجوري اللي انا محتاجها، وليكن هنا هختار ستراكشر كولم str ستراكشر كولم، وانزل كده لحد ما الاقي ستراكشر كولم بالشكل ده كده. طيب وبعدين انا دلوقتي جبت الستراكشر كولم اللي عندي، لو عملت هنا ران فجاب لي كلمه ستراكشر كولم، وهنا جاب لي الداتا الخاصه بالفاميليات كلها، او بمعنى صح جاب لي الداتا الخاصه بالكاتيجوري عندي كله. طيب انا محتاج ده احوله برضو نفس الفكره لتكست، يبقى كنترول سي كنترول في واحول ده للجزء ده كده. طيب وبعدين هقول له هنا ران، اذا ده اتحول لاسم وده اتحول لمجموعه اسامي. طيب دوري بقى ان انا اربط العلاقه هنا بالعلاقه هنا. اربطهم ازاي؟ زي ما قلت لك تعالى هنا اكتب فلتر باي بول ماسك. طيب مجرد ما هعمل هنا هقول له ايه؟ هقول له انا محتاج الحاجه اللي بتساوي ده، يبقى اقول له هنا يساوي بالكيبورد، هروح على الاوبريتور ده وهقول له انا عايز الداتا اللي طالعه تخش لي في الماسك. طيب وبعدين هقول له ايه؟ هقول له روح هنا دور لي في الداتا دي كلها على حاجه بتساوي ستراكشر كولم. طيب وبعد ما تلاقيها روح هاتها لي او قارنها لي بايه؟ قارنها لي بالاي بي اي نفسه اللي هو فين ده؟ الاليمنت الاساسي. طيب اللي هو ده صح كده. تعالى نشوف الجزء ده طلع معانا لايه اهو بالشكل ده كده، واقول له ران وتعالى نشوف هتلاقي عباره عن ايه. عندك اتنين، واحده انبوت وواحده اوتبوت بس. طيب تعالى نشوف نفس الفكره، عايز اشوف فعلا جاب الكاتيجوري ولا لا. فهقول له هنا ايه؟ هقول له هنا دوت جيت دوت جيت كاتيجوري. طيب وبعدين هو بياخد الاليمنت ده واشوف فعلا جاب لي الستراكشر كولم ولا لا. تعال نشوف اهو جاب لي فعلا كل الستراكشر كولم لوحدها، يبقى اعرف يفلتر ويجيب لي كل الستراكشر كولم لوحدها. طيب تعالى كده لو خدت ده هو وقلت له كنترول سي كنترول في وجبت الجزء ده هنا وقلت له عايز ده في الاوت وقلت له هنا ران، ابتدى يجيب لي جاب لي بقى الستراكشر الستراكشر فاونديشن، الحاجات خاصه بالستراكشر فريمنج، كل الحاجات، وجاب لي الفلور في الاخر. اذا عرف يجيب لي كل الداتا بالشكل ده. دي طريقه تانية برضو لموضوع الفلتر، انت تقدر تفلتر على حاجه معينه. تعالى دول كده واقول له على الجزء ده add to group. اذا ده الجروب التاني اللي احنا عملناه 0 2. طيب دي طريقه تانية في طريقه الفلتر. طيب تعالى نشوف طريقه ثالثه لو انا هعمل فلتر، ولكن المره دي هعمل فلتر عن طريق الفاليو نفسها. يعني ايه؟ يعني انا عايز اجيب قيمه معينه وابدا افلتر عليها. تعالى نفكر في الموضوع ده ازاي. امسك دول كده بس شويه لتحت وتعالى نشوف قيمه فاليو يعني ايه. يعني انا هوصل، خلينا ناخد ده واقول لك انا قصدي ايه في الحته دي. كنترول سي كنترول في وناخد الجزء ده هنا ونقول ده وليكن اللي هنشتغل عليه اللي هو رقم 3 0 3. بص احنا ابتدينا هنا جبنا الاليمنت وجبنا الداتا بتاعته وجبنا الكاتيجوري بتاعته. بعد ما جبنا الكاتيجوري ابتدينا نفلتر على الجزء ده. طيب وبعد ما جبنا الستراكشر فريمنج جاب لنا شويه داتا معينه. انا عايز بقى دلوقتي ادخل فلتر جوه فلتر. ازاي؟ بص تعالى كده
لحد المرحله دي وعملت ران، انا كده بتساوي نفس المرحله اللي موجوده فوق، صح؟ لان الداتا دي هي نفس الداتا دي اللي موجوده، فمفيش اي مشكله لحد دلوقتي، صح كده؟ طيب انا عايز افلتر على الاستراكشر فريمنج اللي ليها داتا معينه. ازاي؟ بص، طيب انا عايز افلتر على الكاميرات وليكن اللي حجمها اكبر من نص متر مكعب، وليكن هعمل حاجه زي دي ازاي؟ تعال نشوف هنا. وبعد ما جبت الاستراكشر فريمنج انا محتاج اجيب ايه؟ تعالى بس ناخد ده، او اقول له على دي فريز شويه، وهبدا اقول له ايه؟ انا محتاج هنا اجيب داتا وافلتر عنها. اذا انا محتاج اجيب ايه؟ محتاج اجيب الجيت بارامتر، لان الجيت بارامتر هيجيب لي داتا. اقول له هنا دوت جيت. بعد ما جبت ده هبدا اقول له هنا جيت بارامتر باي نيم، واقول له ده. طيب فين الاليمنت بالنسبه لي؟ عشان كده عملت فريز لدي، لان دي الانبوت بتاعها اليمنت. هاخد الجزء ده هنا، ومن هنا محتاج الاسم. طيب ايه الاسم اللي عندي؟ تعال نشوف هنا كلمه فوليوم، صح؟ ابدا ارجع لده وقول له هنا، وليكن المره دي هعملها سترينج string سترينج، وهاخد الجزء ده كده واقول له هنا كلمه فوليوم. طيب وبعدين تعالى هات ده كده وهقول له ده هنا رن. تعال نشوف كده هيجيب لي كل الاحجام بتاعه القيم اللي موجوده عندي. طيب تعالى، شايف القيم عندي كبيره قوي، انا محتاج وليكن اعمل القيم دي راوند ارينجمنت، حته ايه؟ حته التقريب بتاعها. طيب هقول له هنا ايه؟ حاجه تبدا تعمل لي تقريب للحاجات دي. هاجي هنا واكتب كلمه راوند. طيب بعد ما كتبت كلمه راوند انزل كده شويه وهتلاقيها في الحاجات الخاصه بالستات. انزل كده هتلاقي هنا معمول لك ايه هنا. بص الفرق بين دي وبين دي. هنا الراوند ده هياخد وتعمل ديجيت تقريب. طيب الراوند هنا هيبقى عباره عن ايه؟ هياخد رقم يقربه لاقرب رقم صحيح على طول. تعال نشوف الفرق بين الاثنين. لو انا خدت القيم دي وقلت هنا دبل كليك وليكن، وحطيت هنا 2 وقلت الجزء ده، اذا هنا هيقرب لرقمين بعد العلامه. تعال نشوف هنا الرن. بص الشكل هنا ابتدى النص ده يقربه لواحد صحيح. ليه؟ لانه عدى القيمه دي. شايف الرقم ده عباره عن 2 من 10، لسه ما عداش الواحد صحيح، فبالتالي قربه للاقل، هو بالنسبه لي صفر، فبالتالي قربه لصفر، فده مش هينفع معانا. طب تعال نشوف دي ابتدت تعمل ايه. ابتدت تقرب لاول رقمين بعد العلامه. يعني ده هنا 6 علامه، هنا 0.66 خلاص، هنا 0.64 وهكذا. نفس الفكره ابتدى يقرب، فبالتالي دي مش هتبقى اصلح بالنسبه لي ان انا اشتغل عليها. طيب بعد ما قربت الرقمين دول بعد العلامه، عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل بقى فلتر في الجزء ده. هقول له هنا فلتر FILTER، اقول له هنا فلتر باي بول ماسك. طيب انا عايز الحاجات اللي ايه؟ المره دي مش هو بتساوي الحاجات الاكبر، فاقول له هنا شيفت وبعد كده اعمل حرف الزائد. خلاص ده بيقول لك اكبر. طب انا عايز الاكبر او يساوي، وليكن الجزء ده. طيب هنا ده الاكبر او يساوي وده الاكبر، بس خلينا نشوف الاكبر او يساوي. طيب هاخد القيمه دي احطها هنا، وبالتالي انا محتاج القيمه اللي هنا تخش هنا. ايه المعيار اللي هبدا اعاير بيه؟ المعيار اللي هعاير بيه اعمل دبل كليك وليكن هنا هقول له نص. اذا هيروح يدور على الحاجات اللي خاصه بالنص يجيبها، او بتساوي نص، اكبر او بتساوي النص، تمام، ويبدا يجيبها لي هنا. طيب فين بقى الداتا الاساسيه اللي هيبدا يفلتر عليها؟ اخر داتا احنا جبناها يفلتر عليها كانت فين؟ كانت الداتا دي، لان الداتا دي هي اللي ليها element ID اللي هو بالنسبه لي جاي بالاي بي اي، يبقى هو ده اللي هيخش في الجزء ده كده. اذا ده فلتره بعد فلتره. تعال نشوف هنا عباره عن ايه. جاب لي برده تو ليست، وعايزين نشوف القيم بتاعتي هي عباره عن ايه. تعال اقول لك هنا لو انا عملت هنا قيمه اكس وقلت بالشكل ده كده، وخدت من دي كنترول سي كنترول في، وتعالى ناخد القيم دي كده على جنب شويه اهو، وتعالى اقول لك هنا هنبدا نعمل بيهم ايه. بص هات ده في الان وهات ده في الاوت، وتعالى نقارن بين الاثنين اهو، وقول له ران. ابتدى يجيب لي القيم هنا اهو. كل القيم دي عباره عن الداتا بتاعتها اكبر من النص او بتساوي النص. طيب دي القيم اللي عباره عن الداتا بتاعتها اقل من النص. طيب هتقول لي هندسه انا مش شايف، محتاج اتاكد. اقول لك سهله بسيطه. هنعمل ايه؟ هقول لك هنا تعالى نعمل نفس اللي عملناه ورا. هنقول ايه؟ هنقول دوت جيت بارامتر. طيب بعد ما عملت دوت جيت بارامتر هاخد ده تاني واقول له فين الاليمنت. بص يا هتاخد الاليمنت اللي في الاكس لان ده اخره اي بي اي، يا اما هتاخد الاليمنت اللي في الانبوت. طيب ده او ده. انا عايز قيمه ايه؟ القيمه الخاصه بالفوليوم، صح؟ فين الفوليوم؟ هنا هتلاقي الفوليوم هنا. يا اما هتاخد دي تاني او هتاخد منها كوبي وتكررها عشان اشوف دول. المفروض هنا بالانبوت هنا
الان الشرط اتحقق، فبالتالي هيجيب لي هنا كل الداتا اللي ايه اللي بتساوي النص او اكبر من النص. تعال نشوف كل الداتا اللي بتساوي نص او اكبر، مش هتلاقي حاجه اقل من النص، فكله هنا يا بيساوي النص يبقى اكبر من النص. طب ده اتجاه. تعال نشوف نفس الفكره لو جيت خدت دي وقلت له هنا كنترول سي كنترول في، وجيت خدت الجزء ده هنا تحت وقلت انا هاخد المره دي هاخد الاليمنت اللي عندي هاخده من هنا، او هاخده زي ما قلت لك هاخده من هنا من الاوتبوت اهو. طيب فين القيمه اللي هيشتغل عليها؟ فين الفي الفوليوم اهي نفس القيمه دي، اذا هو شغال معايا هنا وشغال معايا هنا. طيب وبعدين هقول له ايه؟ هقول له من الجزء ده كده اعمل لي رن. تعالى بص كده هتلاقي كل دول اللي اقل من النص. طيب دي القيم، الداتا بقى نفسها اللي عايز اشتغل عليها اهي، ما انت معاك داتا هنا وداتا هنا، يبقى هي دي الداتا اللي تقدر تشتغل عليها. اذا عرفت اقول لك ازاي تشتغل على فاليو نفسها، على قيمه نفسها. يبقى انا عملت 2 فلتر ورا بعض. تعالى نرتب الجروب ده واقول له ده كرييت جروب بالشكل ده. اذا ده جروب برضو تاني اشتغلنا عليه. اذا الاتنين دول هو عباره عن 2 فلتر عملتهم ورا بعض. طب هو ينفع اعمل فلتر تاني بعد ده؟ ينفع برضو. طيب كده اتكلمنا ازاي تفلتر على الكاتيجوري، وهنا نفس الفكره اتكلمنا على الكاتيجوري ولكن بطريقه مختلفه شويه. هنا اتكلمنا ازاي تعمل اكتر من فلتر عن طريق الفاليو نفسها. دي طريقه مختصره ازاي تتعامل مع فكره الفلتر بشكل عام في اي حاجه، سواء الفلتر على فاليو، سواء الفلتر على كاتيجوري، سواء الفلتر على اليمنت معين، سواء الفلتر على انستنس معين، سواء الفلتر على ليفل، سواء الفلتر على تكست. يا رب اكون فدتك بقدر المستطاع في فهم وشرح الفلتر. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.